السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم اختكم الروسه مره اخرى. تعطلت بزاف، ما شاركت معكم حتى شي فيديو، سمحوا لي بزاف، ما عنديش الوقت. بالحق نحاول ان شاء الله نرجع، وبديت وقطعت. كنحاول ان شاء الله نرجع وندبر الوقت باش نشارك معكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله فيما قريب. ادعيو معايا نسالي شي تشغل عندي، وان شاء الله غنشارك معكم بزاف ديال الوصفات جداد ان شاء الله. Hola amigas y amigos, espero que os guste esta receta de hoy, que va a ser una tarta de queso, una tarta buenísima con un color riquísimo, sabrosa, baja de azúcares, que me la han pedido muchas amigas y por eso voy a hablar en castellano para la gente que me pueda entender en castellano. Un saludo muy fuerte. Espero que os guste esta receta de hoy, que es muy fácil, muy buena y está riquísima, la verdad, sabrosa, cremosa y es muy fácil de hacer. Espero que os quedáis conmigo y miráis bien los ingredientes, que los tengo aquí, que van a ser 3 capas de tarta, 3 recetas, como que 3 preparaciones, cada uno, la base, lo que es la crema de queso y después la cobertura de frutas del bosque. هادو هما المقادير ديالي البنات. عندي هنايا شاهدوا معايا ان شاء الله المقادير اللي غتدي كامله. المولدي مربع، مولدي كوادرادو اللي غادي نحتاجو، والطنجره عاديه، una olla para preparar nuestro preparación de todo. عندي هنايا 600 غرام، سمحوا لي عفوا، 600 غرام ديال الجبن، وعندي هنايا الليترو ديال كريم فريش البنات، لتر و600 غرام. تقدروا ديروا نص المقادير اللي غدير انا غنديرها. كاين بزاف ديال الناس اللي طلبتها لي واحد البنت عيد ميلاد راجله، هذيك شي درتها كبيره، تقدروا ديروا غير النص. عندي هنايا لافاني باش ديروا المذاق ديال لافاني، وعندي هنايا الحليب المركز. Tengo aquí, chicas, 350 gramos de leche condensada. O la maicena, 3 cucharadas grandes de maicena. 3 معلقات البنات ديال المايثينا. وعندي هنايا البسكوي مطحون، galleta molida, bueno, la he pasado en el molidor. mantequilla، الزبدة، 3 معلقات مذابة ديال الزبدة. وعندي هنايا التمر واللوز والقرقع، dátiles, nueces y almendras. De lo que yo no he medido, yo no he pesado lo que he hecho, pero podéis hacer lo que queráis, echar lo que queráis, un puñadito cada cosa. Y las galletas depende también. Aquí tengo 2 paquetes, 2 redondeles de galletas. Y esto para nuestra cobertura. He pasado todos los frutos secos y la galleta en este molidor. Y tengo aquí la fruta del bosque. هاد الفواكه البنات متلجة. وعندي مانجو، tengo aquí mango natural. وعندي 2 المعلقات عفوا ديال السكر، 2 البنات، 2 كبار. بغيتو تزيدو زيدو. 2 cucharadas de azúcar y un vaso de mango y medio vaso de agua. واحد الكاس ديال المانجو والنص ديال الكاس ديال الماء البنات. وهاد كولورانتيس باش كنت غنبدل الكولور، كنت غندير 2 ديال الطبقات ديال الكيسو، يعني ديال الفرماج، غندير واحد كولور صفار واحد كولور نخليه ابيض عادي، ما بالحق ما درتوش،
هذه فوتو اللي غادي ندير على الطرطه ديالنا، لا فوتو para en nuestro cumpleañero, para que la pongamos encima de la tarta. Luego os voy a dar un consejo sobre la foto, que no lo echáis, nunca la ponéis con un tiempo largo encima de la tarta porque se deshace. pues البنات هادهم هما المقادير ديالنا. كنتمنى ان شاء الله تكونوا غادي نعاودكم المقادير باش تفهموا مزيان. غنبداو بالبسكويت ديالنا باش نعملوا الباسي ديال لاباسي ديال الطرطه ديالنا. نخلطوا الاول ناشفين ديك اللوز والقرقاع والتمر والبسكويت مع بعضهم. mezclamos la galleta con el frutos secos en seco, chicas, todo juntos antes de echar la mantequilla, y después pues añadir la mantequilla y unas cucharadas de miel para que cuaja bien, para que se integran bien los ingredientes y que se queda una masa así más blandita. البنات ملي غتخلطوا هذا الشيء ناشفين غادي تزيدوا الزبده المذابه، وديك الساعه غادي انا عملت لها واحد 2 معلقات ديال العسل ولا 3 اللي بغيتو على حسب الذوق ديالكم، باش كتجمع الخليط ديالنا كيتجمعنا تكون كتجمع بحال المهم كتجمعها بيدكم كدير كويرات المهم لينا كتجي واحد بحال ماسه مثلا باش تقدروا مني تقطعوا ما كتفتتش. دابا غندير واحد 2 معالق د العسل. كنتمنى تكونوا كتفهموني و كنخلط الهضره بزاف. بالحق الا ما فهمتوش شي حاجه مرحبا سولوني وغادي نعاود نكلارها. Añadir la miel en este momento. He añadido 2 cucharadas de miel, chicas. Y ahora sí que nos va a integrar bien los ingredientes y le da ese toque de miel que está con frutos secos y todo. No parece que es galleta, da un sabor buenísimo. Y ponemos en el fondo de nuestro molde tapado con papel de horno. صافي البنات وغادي ديروا داكشي في المولدي ديالنا. راه كتقطع مزيان واخا كتبقى هيداك سويلطه. تقدروا ديروا من الميلاده يعني الكوفيتير ديال فريسه. تقدروا الا ما كاينش العسل ما بغيتوش ديروا العسل ديروا كوفيتير ديال فريسه ولا ديال الخوخ اللي بغيتو. كاين اللي كيدير غير كوفيتير والزبده وكتجمع وغير بسكويت بوحدو بلا ما تعملوا فروتوسيكوس يعني بحال بلا ما ديروا ني قرقاع ني اللوز. داكشي كيبقى على حسب استطاعه البنادم. كتجي زوينه حتى هذا بالحق بهذا الذوق هذا كتجي الصراحه كتجي لذيذه وما كديش بزاف ديال فروتوسيكوس يعني ما ديال اللوز ماشي بزاف غير شويه وصافي. كتبقاو بواحد معلقه ولا واعر بالكاس كتعاونوا به حتى كتبقى ليسه ديك لاباسي ديالنا. con ayuda de una cuchara o con un vaso hasta que se queda muy liso el fondo tapado todo el fondo del molde. Y ya está, chicas. Y ya nos pasamos lo tenemos hecho, lo de la base de nuestra tarta. Lo dejamos aparte, no hace falta poner en la nevera, yo no le pongo en la nevera. بلا ما ديروه في الثلاجه البنات خليوه غير جانبا وتوجدون ان شاء الله. نوجدوا معكم الكريمه ديال الفورماج. غادي نعاود معكم المقادير. عندي هنا 600 غرام ديال الكيسو ديال الفورماج ديال الجبن كريم. Tengo aquí, chicas, 600 gramos de queso Filadelfia. Si queréis utilizar el queso Filadelfia Light también.
600 gramos de queso y 1 litro de nata para montar. 1 litro ديال كريم فريش البنات والكوسينيرو المهم اللي كيشاهد مع مرحبا. ما كنهضرش غير هاد القضيه ديال البنات كنهضروا بها بزاف بحال اللي كنهضروا غير مع البنات. خوتي صافي كتعملوا الجبن وكريم فريش، وغادي نديرو 350 غرام ديال الحليب المركز. 350 gramos de leche condensada, chicas. Se puede utilizar también la leche condensada desnatada, que yo cuando me apetece a mí, como estoy a régimen, pues hago de leche condensada desnatada, que da el mismo sabor, la misma crema. Está muy cremoso, sale muy rica. Y ahora la maicena, 3 cucharadas grandes de maicena. 3 المعلقات ديال maicena كبار، 3 كبار البنات soperas. La cuchara sopera grande. صافي وغادي نديرو اروما الصابور ديال لافاني الا بغيتو، لما بغيتو ماشي مشكل. Añadimos 2 cucharadas de aroma de vainilla. Eso depende de quién le guste la vainilla o no. Si queréis, a mí me gusta. Ese toque de vainilla me encanta. Y ya está. Vamos a mezclar todo en frío antes de llevar al fuego. Con la batidora mejor para que no nos queden los grumos de la maicena. البنات غنضربوه ماشي غير بالطراب، غادي نضربوه بالباتيدورا مزيان، طحنوه مزيان داكشي باش ما يبقاوش ديك غروموس. ديك مايسينا راه كيما عرفتو كتبقى كتكور، كطحنو مزيان داكشي حتى كتبقى كريمه وحده هايده كتبقى. عاد كنديوها للفويغو، عاد كنديوها للعافيه. العافيه ما تكون مهيله، ما تكونش جهيده. تبقاو تحركوا ما توقفوش حيت غتلصق، حيت غادي تلصق وفي الاخر غادي الا وقفتوا من التحريك. شفت واحد فايو في الكرافاسيون بالحق صافي ما غاديش نحيدو الصراحه. ولدي دائما كيدير الفايو بالحق ماشي مشكل، ما غاديش نرجع حيت عييت من نيديتار هذا الفيديو هذا بالحق ما عندي ما نعمل، غنخليه ماشي مشكل. وصافي مني تبقاو فوق العافيه، تبقى سمحوا لي ما كيبانش، تبقى فوق العافيه كريمه حتى كتغلي الغليان الاول. صافي كتبدا تقصح، غتلاحظوا بلي كتبدا تقصح الكريمه ودغيا تدريجيا كما كيقولوا دغيا تكبوها على البسكويت ديالنا، على لاباسي ديالنا. ما تخليوهاش في طنجره بزاف ديال الوقت حيت غتقصح لكم، غترجع واحد الكريمه ما تقدروش تتحكموا فيها. ما غتحكموا فيها بالحق ما غتبقاش، ما غتزلعش على لاباسي مزيان. غتوقفكم في الوسط ديال المولدي، وخصكم تساعدوها بشي حاجه باش الا وقعتكم ماشي مشكل. الا تعطلت على ماشي على تعطلت في طنجره ولا شي حاجه، هايده خصها تبقى بهاد كريموسيدال chicas. Después de llevarla al fuego lento, moviendo sin parar hasta que empiece a hervir, y después de hervir echarla directamente encima de nuestra base de galletas. No le tenéis que dejar mucho tiempo en la olla. Directamente cuando empiece a hervir la echáis directamente porque se nos va a quedar como espesa demasiado y no va a bajar como notáis. Mira cómo está en el medio, que eso se queda una masa así muy dura y no se baja. No es dura, sino no se estira fácilmente, como ahora
como lo ves en el medio, como se ha quedado un poquito así, pero no pasa nada. Le vais moviendo el molde y dando unos golpecitos encima del mármol y ya está. Y ahora vamos a preparar nuestra cobertura de frutas del bosque. Echamos el azúcar primero y medio de vaso de agua. Esto es lo primero. Y después llevarlo al fuego durante unos 10 minutos, como preparar un almíbar. Primero que se hierva eso sin que se cambie de color como para hacer caramelo, no, solo que se quede así como agua hirviendo, pero un poco espeso, y le echamos la fruta. البنات غادي نخلطوا في الطنجرة 2 معلقة ديال السكر ونص الكاس ديال الماء. هو الاول هو اللي غادي نديو يغلي الاول واحد 10 دقائق. عاد غنزيدو هاد العصير ديال المانغو ونو الاول غادي نزيدو واحد سبيسيانتي بحال الخيلاتين، هو ماشي خيلاتين، واحد اغار ما عرفتش واش كاين اللي كيعرفوا كاين ما كيعرفوش، كيدير نفس المفعول ديال الجيلاتين بالحق. اغار انا كنستعملو حيت ما ماجيش من الحيوانات. وهذه واحد خنيشه ديال 15 غرام ديال السكر vainilla, un sobre de azúcar avainillado. Lo echamos a la fruta, después añadirla a nuestro almíbar. وعاد غنخلطو في الكاس ديال الماء نص كاس ديال الماء هاد الماء، هاد الجيلاتين، هذا جيلاتين بخيتال سميتها اغار. كدير نفس المفعول اللي كدير جيلاتين اللي كنعرفوا اللي كيستعملوها بزاف ديال الناس. بالحق هذه ما جاتش من الحيوانات. غادي نخلطوها في الكاس، صبري واحد، خنيشه وحده البنات. غادي ديروها في الكاس، ماشي في الكاس ديال الماء، سينو غير واحد شويه د الماء. كتخلط في الماء بارد، دافئ، الماء عادي ديال الكريفو عادي، ماشي سخون ماشي بارد. كتخلطوها مزيان، ومني تبدا ديك الفروته كتغلي، المهم تغلي واحد 3 دقائق، غادي تكبوا عليها هذا غراغر وتبقاو تخدموه تحركوه باش ما واحد 10 دقائق، حيت هو ماشي بحال الجيلاتين غير كديرها في الحاجه السخونه كتخليها فوق تحيدها من العافيه. نو، هذا كيحتاج واحد الوقت 3 دقائق ولا 4 دقائق فوق العافيه وانت كتحرك فيها. هذه هي جيلاتين اللي كتعطي نفس المفعول. بالحق هذه مصنوعه بالحيوانات، يعني مصنوعه الا شفتوا انغريدينتس يعني فين اشنو فيها، اش من ماده فيها مكتوبه فيها 100% باللي مجا من الخنازير. وشفت صراحه بزاف ديال الناس كيستعملوها، وبزاف وحتى حنا المغاربه كيستعملوها، كاين مغاربه اللي كيستعملوها صراحه شفتهم. وديكشي كيبقى على حسب كل واحد عقل، كل واحد كيحكم في راسو، كل واحد حر في حياته. هذه اغار هذه مصنوعه بالغاس ماريناس البنات. الغاس ماريناس كيتصنع من ديك الربيع اللي كيكون في الفندق ديال البحر، كيكون كيديروه كيتكل في الريستورانتيس. كاين بعض الريستورانتيس كيتكل فيهم بحال البقوله، بالحق غالي يعني. هذا غراغر مصنوع بهذا، مصنوع بالغاس ماريناس، يعني تقدروا تاكلوه وتعملوه تاكلوا مرتاحين وعارفين اشنو كتاكلوا. انا الصراحه كنخدموا يعني، واخا كندير طرطه النصارى وكنديرها في الخدمه في الريستورانت، وهذا كنطلب هذا يجيبوه لي، حيت عارفه كل واحد الريستورانت كيدخل عندها اي واحد، وما كنبغيش نتعلق بشي حاجه يجي شي حد ياكل الطرطه غير كيحسب له عاديه، يعني الطرطه ما فيها حتى شي حاجه وهي فيها الماده ديال الخنازير. هذه هي، انا جبت الكاغيط ديالها من الخدمه غير باش هو خاوي، غير باش نوريه لكم باللي هاد الخيلاطين هذه راه فيها الحلوف، مصنوعه بالعظم ديال الحيوانات وخصوصا ديال الخنازير.
باش مصنوعه هي ستا. واغار نص كيخرجوها على حسب الناس. كاين الناس فيغانوس، الناس اللي ما كياكلوش اللحم، الناس فيغيتاليانوس، وكيديروه المهم مزيان، كيعطي نفس المفعول وفي نفس الوقت كيعطيك نفس النتيجه زوين، وما كيعطي حتى شي مذاق حتى شي حاجه. الماء ديالنا صافي، ودابا غنديروا الفلوطه ديالنا. ملي غتبدا تغلي غنزيدوا عليها هذاك اغار اللي خلطنا في ديك الكويس. هذاك chicas, voy a utilizar el agar agar, chicas, ya como habéis visto que lo he mezclado en un vasito pequeño con un poquito de agua después de estar hirviendo nuestra fruta durante unos 3 minutos. Echamos el agar agar. Todas conoceráis el agar agar, que hace el mismo efecto que la gelatina, pero en este caso el agar agar ya lo he añadido y mira cómo se está quedando espeso. El agar agar hay que dejarlo durante unos minutos encima del fuego moviendo. No es como la gelatina que la echamos en agua fría con hielo y de ahí se añade a la mezcla caliente y ya está, y no hace falta volver a echarlo encima del fuego. En este caso no, hay que ponerlo y dejarlo hervirlo unos minutos. Ya está hirviendo, y después de echar el mango y el zumo del mango ya apagamos el fuego. No hace falta hervir el mango. البنات صافي دابا كندير العصير ديال المانغو، وغندير المانغو اللي عندي مقطع يعني ناتورال صافي، وكنطفيلو صافي. ما كنغليهمش، حيت غليت ديك الفروته اللي درت في الاول غليتها، واغار اغار خليته واحد 3 دقائق باش يعطيني المفعول اللي كتعطي الجيلاتين. ضروري خصو يغلي شويه. ها صافي بدلت له الاناء ديالو، بدلت له الكاسرونه اخرى، الكاسويه اخر، غير باش تزولوا شويه د السخانه. والطرطه ديالنا قبل درتها في النبيره، يعني شدت راسها قبل ما نوجد لا كوبرتوره ديالها، وصافي. وكتكبوا داكشي بشويه، كتعملوا واحد المعلقه وكتكبوا داكشي بشويه وصافي. Ya le añadimos nuestra fruta a nuestra tarta y ya está, chicas. Y después de enfriarse y a la nevera, y por la mañana ya podéis cortar la tarta y ya está. La tarta es conveniente que esté unas 12 horas en la nevera. Lo mejor para cualquier tarta estar sus 12 horas en la nevera, mejor. Al día siguiente está mejor. Se puede cortar en 6 horas, en 4 horas, no pasa nada, pero mejor que esté las 12 horas. صافي البنات، من احسن الطرطات ديالكم دائما دخلوها بالليل حتى الصباح، عاد قطعوها. هذه زربوا عليا، دخلتها في هذا في الثلج. وهذه هي الطرطه ديالنا. كديس مولدار فاصل ساهله البنات، بلا ما تحتاج ني موس ني الدور ولا الموس ني حتى حاجه. No necesita ayuda del cuchillo ni nada. Chicas, se desmolda muy fácilmente, como veis. Y mira qué pintaza. Mira, por favor, qué rica. Qué buena pinta tiene. El fondo del molde está muy abajo. La galleta no se ve entera, la base de la galleta, pero tiene la base más gordita. البنات البسكوي لا ما كيبانش كامل حيت كاين غارق ديك المولد، ديك الباباسي د المولدي غارقه. هذه هي الطرطه ديالنا، بحال هذه اللي وجدت معكم، هي نفس الطرطه. وهادم غادي نديكوراوها بالفوطو من بعد غتشوفوها ان شاء الله. وهذه الطرطه الشوكولات ان شاء الله غادي نشاركها معكم فيما قريب. هي هذه الريزultado final de nuestra tarta البنات. hablo con las chicas en castellano y con español. هذه هي الشكل النهائي البنات. ديك الساعه الديكوراسيون كتبقى على حسب الذوق ديالكم، كل وحده كيف بغات الذوق ديالها
ديكوري. ما درت لا شي حاجه، ما درت لا غير فوطو راه كتذوب الا درتوها اكثر من الوقت، واحد الا دازت اكثر من 2 سوايع راه كتذوب. الا كنتو بغيتو تستعملوا فوطو خليوها حتى الساعه اللي غتبغيو تقطعوا فيها الطرطه عاد ديكوراوها. Chicas, cuidado con la foto. La foto se deshace, se pasa más de 2 horas encima de una tarta que lleve cobertura de este tipo. Se deshace, mejor ponerla pues media hora antes de presentar la tarta, media hora antes de cortarla. Esta es una tarta de chocolate que pronto voy a compartir con vosotros. Es una tartita chiquitita, se puede hacer en pequeño o en grande, los moldes pequeños, también no necesita horno. Y ya está, voy a cortar con vosotras la tarta que hemos hecho juntos, pero no es la misma, bueno, no la misma, pero es los mismos ingredientes. Voy a cortar la mía que hice para mi casa, para que veáis cómo se queda la tarta, cómo se corta muy bien. Y está buenísima, está cremosa, buenísima. Espero que os haya gustado el vídeo de hoy, que me regaláis un dedito arriba, compartéis el canal, suscribáis a mi canal. Un abrazo muy fuerte y un saludo a todo el mundo que me pueda entender en castellano. خوتي كنتمنى تكون عجبتكم الريسيتا ديال اليوم، الوصفه ديال اليوم. خليتكم على خير ان شاء الله، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو كنتمنى تجربوها وتاكلوها ان شاء الله بالصحه والراحه، تقدموها بالصحه والراحه مع الاحباب مع الخوت، والله يعطيكم ما تمناو ان شاء الله. الله يهز علينا هاد الوباء يا ربي، والله يحل علينا البيبان كاملين. وصافي خليتكم على خير. دخلوا عندي القناه وشاركوا القناه مع الاصدقاء والاحباب.